الله يحفظهم ان شاء الله، الله يحفظ المتظاهرين ان شاء الله. الله ويانا وعلي. هاي زيارة الحسين، هاي زيارة الحسين تصير. وين المعممين؟ وين طلاب الحوزة؟ شوف قطعوا الكهرباء، قطعوا الكهرباء علينا. اطفاء الكهرباء، اطفاء الكهرباء. شوف رصاص حي، رصاص حي. هاي مو بالموصل، هاي بساحة التحرير. هاي مو بالموصل، هاي بساحة التحرير. هاي ساحة التحرير يم التانكي، على التانكي. على التانكي. يصيرون علينا. قتلونا. هاي التظاهر السلمية باوع باوع الصوبة تربط ضربة. بالك شظية ترى ما حد يتجوز، نروح المستشفى. شظية.